وهنا امي تسوي مرقة دجاج. اليوم راح ناخذ عصير خضرتها. يما. ها. ايش تسوي؟ مرقة أسوي شنو؟ مرقة دجاج حمراء. ايه، شنو الطريقة؟ طريقة: غسلنا الدجاج. حلو. حمسناه شوية. حلو. مية. ايه. مية بدل. دا اساعدك اني، ما دا افرش بالبصل، ايه. خلينا عليه شوية بصل. ايه، وبعدين؟ شوية حمسة بالبهارات ويا البصل. حلو، يما شو تسوي؟ والنوبة وين؟ شنو؟ البهارات. طيب، الشاهي. حمسنا الجدر. تمام، وهسه؟ خلينا بصل. اي. هسه راح نخلي شوية كركم. اويلي على الكركم. ما تدرين صاير ترند مال الكركم؟ اي. نسوي ترند مال الكركم هاي. وهذا هسه شنو؟ خلينا- هذا احشاء، خلينا هسه هذا المعجون. ايه. هم نحمسه ويا الدجاج. ايه. نخلي له شوية مي. عاشت. هي بصرة. تجيب لك وحده العد. من بصرة. خلينا من بصرة بعد. هسه شنو؟ نخلي شوية معجون. ايه يوم، بس خلينا يشوفون نوعية المعجون حتى يطلبون منها. لا، ما طلبوا مني، هذا مال حصة، طلبوا من الحكومة. هسه حمسناها بالبصل والبهارات حلو. والبصرة. وبعد؟ طلعت الريحة مالتها كلش طيبة. عاشت. راح نخلي المي. بارك الله فيك. ونطب النار. انا اساعدك، افتح لك هذا مال المي، يلا. النار. ايه. هي راح تسوي لنا المرقة. اوه، عاشت ايدك امي. عوافي. الله. وانت عايشة، مرقة كلش طيبة. عاشت ايدك. وايدك.